البنات والخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امطورات توحشاتكم بزاف، غبرت عليكم، ولكن انا جيتكم بالجديد والحصري على قناه امطورات كما عودتكم. البنات جبت لكم واحد الوصفه اللي غزاله، وصدقوني واقسم بالله العلي العظيم الى وصفه رائعه، وصفه غزاله. واحد الوصفه اش نقولوا، ضربوا عصفورين بحجر. انا ما نعرفش الامثله، ضربوا عصفورين قلنا بحجر. وصفه غزاله تطلق لجوج د الحوايج. هاد الوصفه تطلق لجوج د الحوايج الصراحه. ما خصهاش تفوتكم هاد الوصفه. هاد الوصفه خصها تكون عندكم ديما في الدار ديالكم، وتوجدوها وتحضروها وتخليوها. وصفه غزاله ما تندموش عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. هاد المكونات ديال هاد الوصفه ديالنا، عندنا فيها زيت المائده، كاس ديال زيت المائده. انا دابا عطيتكم غير القياس اللي غتبقاو توجدوا في المنزل ديالكم. تقدروا ديروا حتى اطرو ديال زيت المائده، ديروها البنات ما عندكمش المشكل. وعندنا معلقه كبيره ديال القرفه من طبيعه الحال البلديه كما عودتكم. اي حاجه نخدموا بها البنات ولا تكون بلديه. هاد الوصفه هذه مزيانه البنات، الكحه صدقوني وجربوها. والناس اللي مجربينها وعاطيها لهم مجربينها راه تيشكروني ديما عليها. الحمد لله. بغيت غير رحمه الوالدين اللي بغيت والتساقط الشعر. غنمشيو ان شاء الله الرحمن الرحيم لطريقه التحضير ديال هاد الوصفه هذه. البنات انا زدت نص كاس لان بانت ليا القرفه كثيره شي شويه، بحال معلقه عمرتها بزاف الصراحه. هانتوما هو نص كاس باش تعرفوني شحال جدت. بحال معلقه كبيره ديال القرفه درت فيها كاس وربع ولا كاس ونص، ما كاملش ونص صراحه، ديال زيت المائده. انا راه ما تنعبرش، غير حداكم نتوما بغيت نعبر لكم باش تعرفوا. تنخلطوا بحال هكا مزيان ياك، وملي تتصفى تتهبط القرفه لتحت وتيطلع الزيت الفوق. راه غتشاهدوا ديك الساعه نتوما داك الشيء، غتوليو داك الزيت هو باش تدهنوا الشعر ديالكم البنات. داك الزيت هو اللي تدهنوا به الشعر. بحالاش تدهنوا الشعر ديالكم؟ هذا هو الشعر البنات. تتشدوا الشعر تتفرقوا. دابا البنت ما كايناش قاريه، وانا اللي غنديروا شعري عدو لهم قلت انا والبنت قاريه، وما نوريكم في الشعر ديالها. كون بغات تدوش نوريكم. تتفرقوا الشعر بحال تتفليو، بحال هكا تتقسموا الشعر ديالكم، تبقاو دهنوه بداك الزيت بحال هكا. تنشقوا الفروه د الراس ديالنا بحال هكا. الشعر ديالنا نشقوه بداك الزيت وتندهنوا طول الشعر ديالنا اللي عندنا، تندهنوا بها البنات. تندهنوا الطول ديال الشعر ديالنا صافي، تنخليوه ساعتين 3 سوايع. ما عندكمش المشكل حتى تبغيو تدوشوا، المهم ما تباتوش به وصافي ودوشي. بالنسبه للكحه، طريقه الكحه ماشي هي طريقه ديال الشعر. الطريقه ديال الكحه تنخلطوه، لا شفناه صافي تنخلطوه بحال هكا، وتنهزوا القرفه والزيت بحال هكا. تنهزوا القرفه والزيت وتنشربوه. هذا غادي تخليوه للشعر. وديال طبيعه الحال لما تصايبوه للكحه، النهار اللي الله يسر مرتو ولا مرضو الوليدات صغار، واخا الدري يكون عنده غير عام ما تخافوش منها، تتشدوا تتخلطوا ديك الساعه. تديروا واحد شويه ديال القرفه، شي ربع معلقه ولا معلقه صغيره، نص معلقه صغيره، وديروا شويه ديال شي 2 معالق كبار ديال الزيت وتتخلطوهم وتتشربوه ولا تعطيو الوليدات يشربوه مني بغيو ينعسوا. تتشربوه في الليل فاش تبغيو تنعسوا تتعشاو تبغيو تمشيو للفراش ديالكم. تتخلطوا ديك القرفه بحال هكا وتتشربوا. الا فهمتوني البنات، تتشربوا القرفه والزيت بحال هكا. تتشربوا القرفه والزيت، وفي الصباح على الريق تنعاودوا عاوتاني ديك العمليه. الكحه ما تبقاش فيكم، كونوا متاكدين الكحه ما تبقاش فيكم. وبالنسبه للتساقط كما قلت لكم، على حساب التساقط ثقوا بيا وجربوه. التساقط خصنا نديرو غير الزيت صافيه، ما تنديروش الزيت وقرفه. تنخليوه حتى يصفى. راه دابا غادي نخليه انا حتى يصفى، وعاد نشقق به شعري واحد شويه وغادي يصفى ليا وغنشقق به شعري. والبنات اللي شاهدوا القناه عالم امطورات اول مره ويزوروها ويشوفوها معنا، تنتمناهم يضغطوا على الجرس باش يوصلهم ديما الجديد. والبنات المتتبعات ديالي تنشكرهم على اللايكات اللي تيديروا، على سميتو على التعليقات الزوينين الغزالات ديالهم اللي ولفتهم بهم. تبارك الله عليهم، ما تيبخلوش علينا وتيشجعونا.
والله يجازي من كل شاف الفيديو ودار ابوني ودار لايك ودار اشتراك من طبيعه الحال باش يوصلوا ديما الجديد. تنتمنى الوصفه اللي حطيت لكم التساقط والكحه تنال الاعجاب ديالكم. والبنات تابعوني مورا هذا الفيديو، غادي نحط لكم فيديو اخر ديال الفروه الراس غزال حتى هو وزوين. تابعوني البنات، ديما دابا غادي نحط لكم الجديد والحصري على قناه تراد. مع السلامه، وودعتكم في ايد مولانا.